Hi حلوين. ولكم اشتقت لكم، أنا اشتقت لكم. بس اليوم كان عندي سحب أعصاب بأسناني، وقعدت شي 3 ساعات لراح التخدير. بعدين طلعت عند شامل. اليوم كان عندنا جلسة photoshoot أنا وشامل، إن شاء الله انتظروها قريبا قريبا. جلسة photoshoot من الآخر كانت بتسطل. قبل شوي روحت على البيت، قبل شوي دخلت غسلت تغديت وارتحت شوي. مش مسموح ابدا قديش اشتقت لكم، اشتقت اطلع واحكي معاكم حبايب قلبي، تقبروني، مش متعودة اغيب عنكم حبايبي. بدي ارجع اذكركم انه ما تنسوا بكره موعدنا، نشوف بعض ان شاء الله الساعة 8 المساء بفرع KFC صوفية دوار السادس الساعة 8. بستناكم كلكم، رح ننبسط ونقضي وقت كتير حلو مع بعض. زي ما قلت لكم رح يكون في جوائز كتير حلوة، يكون في جوائز كتير حلوة مقدمة من KFC. صور Snap مش مسموح ابدا اليوم، تيشيرت مش مسموح. وبس حبايب قلبي، بحبكم كتير كتير كتير، وشكرا لكل اللي سألوا عني وبعتوا لي من الصبح وينك مختفية بعد اسنانك. بس جد جد اليوم هيك كان يومي سريع ومليء بالشغلات الحلوة إن شاء الله، وبحبكم تقبلوني. وأنا بتاج مول جاي هيك بسوق وأجيب شوية أغراض ناقصيني، بعدين بجنب Shake Away. قلت يعني مش رح تمر اللحظة إلا ما أشوف أحلي دبسي. فأنا اليوم عندهم هاي أشياء. أول شي رح أورجيكم المنيو اللي عندهم. عندهم كتير شغلات yummy yummy كتير زاكية. هلا رح أصور لكم، أعمل screenshot على المنيو اللي عندهم. Okay، في حلاوة، بموت عليها الحلاوة، كنافة. هذا المنيو أردني. قديش اشتقتوا لي؟ قد ايه كثير؟ كثير كثير كثير. يعني إذا ما باجي ما بتبعتوا لي تسألوا عني ولا أي شيء؟ والله بنبعث لك، بنسأل عنك دائما. مش مسموح. والله أبدا. ايش كنتوا تشربوني اليوم؟ كل شيء. كل شيء؟ كل شيء عندهم. إيه مش مسموح. طبعا أنا دائما بحكي لكم على هاي، قد ايه هاي شيء special عندهم، اسمها the millionaire milkshake. بيجي فيها gold، ذهب وهيك شغلات كتير special. يعني إذا حابب حدا يعمل إشي special للتاني جربوا هاي. سؤال، هدول كلهم إلي؟ Yes. طب ممكن آتي إليك؟ هل ممكن آجي عندكم؟ يلا. طبعا أنا يعني بحسب حالي صاحبة محل هون صراحة لما آجي. مع cookie dough، هي العجينة ال chocolate chip cookie مع كيكة ال red velvet. ما بتنصح صح؟ نهائيا. مع cookie dough، هي العجينة ال chocolate chip cookie مع كيكة ال red velvet. ما عجينة ال chocolate chip cookie. يا عيني مش مسموح، هذا لازم تجربوه بس تيجوا. عبارة عن عجينة بس كثير زاكي، تيجي بالطعم زي ما تحكي ال tasting تبعها ترابي، تيجي بالطعم لما تشربيها زي شيء بيكون حبيبات، كثير زاكي مع كيكة ال red velvet. آخ يما الحب يما. روح هاي فيها. Yummy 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 yummy. هاي مش مسموحة أبدا، لازم تجربوها. Yummy. Red velvet عن جد لازم تجربوها. كيف؟ والله انها بتشهي. في حدا موجود هون داها وايش حكيتي؟ ها بس لايش؟ Hershey's cookie اللي هو هذا مع white، مع white Kinder. كيف بدك تاخذ؟ حب الصبح حب بالليل؟ إيه حسب ما بده اياه. حسب. يلا okay خلينا نجربها. وهلا ال white Hershey's cookie مع ال white cheese cookie مع ال white Kinder. Yes. طبعا زي ما انت شايفه كيف يا عيني. اساس يكسر ال flavors. يا ويلي. بشكل عام للزبون. ما فيك تعمل هيك، ما فيك تعمل هيك. شو هيدا يا دلي يا ويلي، ما فيني ما فيني، ما عادش فيني خلص. Yes، هلا بيجي عليه اذا بده الزبون، طبعا ال addition هدول كله حسب ما بده الزبون، يعني اللي بنعمله احنا. هلا بيجي عليه whipped cream. لا. وال mini Oreo. Mini Oreo. Cute يا حلام يا حلام، mini Oreo cute يا عمري يا حلام. كها غمسها ذوقها، كها غمسها ذوقها. صدقني بتيجي على المولات وما بتقولي، بس على كل حال انا سبقتها هون على شيك اواي. يلا خلينا نذوق، تذوقها اوريو. والله بالشهي بالشهي، يما مسكاها يما محلاها. مساء الخير عليكم، عن حالي انا منيرة، اختها لزين، اختها انا، اختها فكرة انا مشهورة اكثر منها لعلمك. سيريلاك مع كراميل. هذا الكلام الصح، هذا الكلام الصح. سيريلاك مع كراميل. هذا الكلام الصح، هذا الكلام الصح. سيريلاك مع كراميل.